أولا غادي نبدا نصحح في التمارين. نبدا بالتطبيق الأول اللي فيه أبليكاسيون إكزيرسيس. غادي ترجعو لداك الفيشي اللي فيه الكور، غادي تلقاو تما التمرين الأول ولا التطبيق الأول والتمرين ديال تحديد مجموعة التعريف. دونك أولا أكسيون، نعم تصحيح. قالوا لينا déterminer l'ensemble de définition des fonctions suivantes. دونك الفونكسيون الأولى اللي هي اف دو إكس ساهلة هاد الأولى هادي اللي هي إكس كاري بلس إكس بلس دو. نعم هادي إيتي فونكسيون بولينوميال une fonction polynomiale. Donc باش غنستنتجو غادي يكون دي دو اف هو لونسومبل ار. دونك بالنسبة لهادي الأولى ندوزو للثانية اللي هي جي دو اكس. فيها واحد الإشكال صغير في هاد الجي اللي هي اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. الإشكال غادي يكون هنايا ملي كنعوضو اكس بصفر غادي يعطينا صفر هنايا في المقام. إذا هادي راها معرفة إذا كان اكس ديفيرون دو زيرو. دونك est défini si x est différent de 0, c'est-à-dire غادي يكون دي دو جي هي l'ensemble R étoile. Donc c'est bon. غادي ندوزو la fonction suivante اللي هي h de x. نعم هاد الأولى هادو ساهلين. 1 sur x moins 1 donc est défini si et seulement si إلا كان هاد المقام كيخالف صفر. نعم كتكون هاد الدالة معرفة إلا كان المقام كيخالف صفر. إذا فوقاش غادي يكون المقام كيخالف صفر. شنو كيعني هادي؟ ملي كيكون إكس كيخالف واحد غادي نشدو هاد واحد نردو هنايا وغادي يكون عفوا ناقص واحد نردو هنايا غادي يكون هو واحد. مزيان. دونك غادي نكتبو دي دو اش. دونك دي دو اش غادي تكون هي ار كاملة ما عدا العدد واحد كنديروه ما بين لامتين باش نرمزوه على أساس هو مجموعة. مزيان. ندوزو لا فونكسيون الأخرى. دونك لا فونكسيون 4 اللي هي ال دو اكس. ال دو اكس مالا هادي عندنا 2 اكس موان 1 في البسط وعندنا x زائد واحد أس 2 في المقام. دونك il est défini si le dénominateur est différent de 0. est défini si et seulement si إلا كان المقام كيخالف صفر. ألوغ دونك هذا كيخالف صفر بدون أس 2 كيخالف صفر هادي باينة. دونك وهادي واش كتعني؟ كتعني بلي إكس كيخالف هاد واحد نردو هنايا يكون ناقص واحد. بمعنى اش غادي نستنتجو بلي دي دو ال اللي هي ار جميع الأعداد ما عدا العدد اللي كيعطينا صفر في المقام فين هو ناقص واحد. نديروه بين لامتين اونتر دو زاكولات. دونك هادي هي مجموعة التعريف. نقدرو نكتبو هكا ار موان l'ensemble qui contient 1 ولا r moins l'ensemble qui contient moins 1 في كل حالة. ونقدرو نكتبو بلي زانتيرفال نكتبو غير هنايا حيت عندي المكان هنا ما عنديش. غادي يكون ناقص ما لا نهاية حتى العدد اللي عندنا هنايا غادي يكون المجال مفتوح اتحاد واحد مفتوح زائد ما لا نهاية. بمعنى أن جميع الأعداد من ناقص ما لا نهاية حتى لزائد ما لا نهاية ما عدا العدد واحد راه حيدتو. دونك باش كنحيدو كندير مجال مفتوح من الجهة ديال اليسار اتحاد مجال مفتوح من جهة اليمين. مزيان. غادي ندوزو لدوال أخرى اللي هما ام دو إكس. ام دو إكس شحال كتساوي؟ كتساوي لنا إكس أس 2 نعم زائد جوج إكس زائد واحد هادشي في البسط مقسوم على كاين واحد الخطأ تما هو إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد جوج. نعم غادي ترجعو غادي ديرو هنا الأس 2. دونك غادي تكون غادي ندير واحد الطريقة أخرى ديال تحديد مجموعة التعريف. دونك ندير واحد النقطة هنايا كنحاول يعني نربح شوية ديال ليسباس في هاد الورقة. دونك x appartient
دي دو ام يعني مجموع التعريف باش يكون شي عدد في مجموع التعريف ديال ام شنو خصو يكون هادي كنعني بها سي اي سولمون سي يعني سي تادير ولا ايكيفالونس ولا دونك شنو خصو يكون هاد اكس خص ملي نعوضوه ما يعطينوش صفر هنا في المقام بمعنى خص يكون كيحقق اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج خصو يكون كيخالف صفر واضح حنا شنو غنديرو غادي نقلبو على الاعداد اللي فوقاش غادي يساوي هادشي صفر بمعنى نحلو المعادله بالضبط اللي هي اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج كتساوي صفر ياك مزيان دوك الحلول ديال هاد المعادله نحيدوهم من الاعداد اغ دونك نحيدوهم من جميع الاعداد الحقيقيه علاش لان الا عوضناهم غادي يعطينا النتيجه تساوي صفر وبالتالي المقام ديال الداله ام غادي يساوي لنا صفر وما غاديش تكون معرفه دونك غادي نقولوا سوا هاد ليكواسيون غادي نحسبوا دلتا باش نديروا الحلول دلتا غادي نذكروا هي بي كاري موان 4 اسي دونك نحسب هنا في السطر بي هي موان 3 غادي يكون موان 3 او كاري موان 4 فوا ا اللي هو 1 فوا سي اللي هو 2 دونك غادي يكون 9 موان 8 سي 1 دونك كاين دو سوليسيون كاين اكس 1 اللي هو موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا دونك بي هو موان 3 غادي يكون موان بي هو 3 بلس راسين 1 سور 2 فوا ا اللي هو 1 دونك 3 زائد جذر واحد هي 4 على جوج هي جوج دونك نحسبو الاكس 2 لوطخ سوليسيون غادي يكون الفرق بيناتهم غير في لو سيني ديال دلتا 2 ا دونك غادي يكون الفرق بين هنايا في لو سيني موان هنا في لو سيني بلس دونك غادي نحافظ على هاد الكتابه 3 غادي نغير هاد الاشاره ناقص جذر واحد على جوج اذا 3 ناقص واحد هي جوج جوج على جوج هي واحد دونك دي دو ام ديريكت بلا ما نضيعو هنا الوقت دي دو ام ديريكت شنو غادي تكون جميع الاعداد ما عدا الاعداد اللي كيعطيو ليا صفر في المقام شنو هما الحلول ديال المعادله غادي نسبقو بهذا الصغير واحد ثم هذا جوج دونك هذه هي دي دو لا فونكسيون 1 دونك سي بون غادي ندوز لا فونكسيون سويفونت اللي هي اس دو اكس اس دو اكس سا ايغال racine de x moins 2 donc il est défini lorsque ce qui est à l'intérieur de la racine carrée est positif donc c'est-à-dire on a x appartient à d de s باش تكون في مجموعة التعريف شنو قلنا خص يكون x moins 2 هادشي اللي كاين هنايا خص يكون بوزيتيف لان ما يمكنش نعوضو شي عدد سالب داخل الجذر نحلو هاد المتراجحة اللي كتشوفوها هنايا غادي يكون x supérieur à 2 هادي نرجعها هنا دونك واش هادشي واش كيعني بلي x كبير على جوج كينتمي المجال اللي فيه الأعداد الأكبر أو يساوي 2 والمجال المغلق من 2 زائد ما لا نهاية وبالتالي غادي يكون دي دو اس هو l'intervalle fermé de plus l'infini. Alors, d de s ou l'intervalle fermé de plus l'infini. C'est bon. غادي نزيد واحد الدالة أخرى. t de x شنو هي؟ اللي هي la racine ديال x carré plus x moins 6. Donc, il est défini si et seulement si ce qui est à l'intérieur de la racine carrée est positif يعني واحد الإكس غادي يكون في مجموعة التعريف ديال تي إلا كان هادشي اللي هنا لداخل مالو إلا كان موجب حتى ميمكنناش نعوضو عدد سالب داخل الجذر باش نحلو هاد المتراجحة كنديرو ديك الطريقة اللي شفنا في الدرس ديال المعادلات كنرجعو على شكل المعادلة مثلا سوا x carré plus x moins 6 supérieur à 0 لا نديرو إيكال à 0 باردون إيكال à 0 نحسبو دلتا غادي يكون بي كاري هو واحد موان 4 غادي يكون 25 جو بونس دونك كاين دو سوليسيون كاين x1 x2 غادي نحاول نزيد واحد شوية هنايا حيت ماشي هذا هو الموضوع خصكم تعرفوا الطريقة على حساب راه ديجا شفنا غادي يكون موان بي سي موان 1 بلس راسين 25 سي 5 sur 2 donc c'est moins 1 moins 5 c'est racine de 25 sur 2 donc moins 6 sur 2 c'est moins 3 هنايا غادي يكون 4 sur 2 سي 2 دونك غادي يكون مجموعة التعريف لا مازال خصنا نديرو جدول الإشارة باش نحصلو على الإشارة ديال ترينون
x carré plus x moins 6. Donc, moins l'infini, نديرو الحلول moins 3, 2 plus l'infini. Donc, كنعرفو بلي un trinôme, le signe ديالو entre les racines غادي يكون le signe contraire de a. و a كيساوي 1 غادي يكون موان. Donc, هنا plus حنا شنو بغينا؟ بغينا لو trinôme se يكون بوزيتيف. ها هو لو trinôme بوزيتيف هنايا في هذا المجال ما بين موان لانفيني موان 3 و بوزيتيف هنايا ما بين جوج و بلس لانفيني. يلا ديريكت غادي نديرو دي دو تي في هاد الحالة غادي يكون لانترفال دو موان لانفيني جوسكا 3 حيت ترينوم بوزيتيف باردون موان 3 فيرمي لأن يقدر يساوي صفر. لا غاسين كاري ديال صفر ماشي إشكال، ملي غادي يكون في موان 3 غادي يكون صفر و الجذر ديال صفر هو صفر. أونيون نديرو عاوتاني فيرمي دو بلس لانفيني. هاك سي بون.